استنى بشوف. طيب انا اسمي احمد محمد احمد. اللجنه لقيت واحد فاضي على مكاني من نفس اسمي. لجنه دخلت فيها في 2005 بنفس رقم الكيس بنفس رقم اللجنه الفرعيه. لقيت واحد مسك مكاني، حاولت اشوف باي شكل من الاشكال على رئيس لجنه طريقه للاعتراض او عامل محضر بس اسجل شكوتي وامشي. قعدت في دايره مفرغه ساعه ونص جوه. في الاخر قال لي يعني هو كده عايز تنتخب تخش تنتخب ما خليك تنتخب مش عايز ما فيش حاجه نعملها. يعني كان ممكن تنتخب وحط ماضي عليك؟ كان ممكن انتخب وعايز ماضي عليا. قال لي يعني هنعمله بالكوريكت وخليك تقف في مكان.